السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وافضلها يا رب. معكم الشيف ملكه من قناه ملكه همهم. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديده. قبل ما نتكلم عن الوصفه بغيت نعتذر على الغياب ديالي اللي كان لظروف العمل وظروف صحيه. الحمد لله. بالنسبه للوصفه ديال اليوم عباره على ميني بطبوط بملون طبيعي اللي هو الحبر ديال الحبار، يعني ديك المادة السوداء اللي كيطلقها الكالامار ولا السيبيا. فصراحة الجو رائعين هذا الميني بطبوط. وكذلك غنشارك معكم جوج عمارات مختلفين. قبل ما نبدا معكم من الطريقة والمقادير، الا كنتو اول مرة كتشاهدوا الفيديو في القناة معايا، ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي فيديو جديد حطيته في القناة. وكذلك ما تنساوش تشاركوا الوصفة مع الاصدقاء ديالكم فضلا وليس امرا. بالنسبه للعجين غنحتاجو 200 غرام ديال دقيق البيض الفورس، وغنحتاجو الملحه، وكذلك عندنا 15 غرام ديال الخميره طريه. وهذا هو الخليط ديال الحبر ديال الكالامار. فانا بديت كنضيف بشويه بشويه حتى كنبدا نضيف شويه بشويه حتى كنحصل على اللون اللي بغيت. كذلك عندي 50 غرام ديال الفينو، وغنحتاجو الماء باش نجمعوا العجين. بالنسبه للملون فانا بقيت كنضيف بشويه بشويه حتى حصلت على اللون اللي بغيت. فاستعملت تقريبا نص معلقه في التوتال، يعني في الاولى كنستعمل فقط الراس ديال المعلقه، وكذلك ضفت المره الثانيه. ممكن تبقاو تضيفوا حتى كتحصلوا على اللون اللي بغيتو. الا ما كانش متوفر عندكم وبغيتو تستعملوا الملون الطبيعي ديال الاكل ديال الماكله فيمكن لكم تستعملوه، او لا تستعملوا الشوكولاته البرا اللي كيكون كحل اسود اللي كيكون ناصح. ويكون مر، ما كيكونش فيه منسم بشي حاجه، فحتى هو غيعطيكم لون غامق، ما غاديش يعطيكم اسود. هنا من بعد ما دلكت لي العجين خليتها في بول ترتاح شويه باش يسهل عليا نطلقها. هنا انا العجينه خليتها شويه مرخوفه، فكنستعمل الدقيق باش ما تلصقش ليا وسهل عليا نزولها من بعد ما كنقطعها. خديت السيركل وقطعته بالنسبه للسيركل على حسب القياس ديال البطبوطه، الحجم ديال البطبوطه اللي بغيتو. كنقطعهم وكنديرهم في الطاوه ونغطيهم ونخليهم يخمروا عاد باش كندوز باش نطيبهم. وبالنسبه للعجين اللي كيبقى ليا فكنعاود نجمعو ونخليه يرتاح واحد شويه ونعاود نقطعو. كنغطيه ونخليه يخمر عاد باش كندوز نطيبو. كناخد مقله كنوضعها على نار متوسطه وكنحط البطبوط وكنبقى نقلب فيه وندورو ونقلب فيه وندورو حتى كيتنفخ ليا. هكا كيجي الشكل ديالو من بعد ما كيطيب. غنخليه على جنب وغندوز باش نوجد العماره. بالنسبه للحشوه الاولى غنحتاج فيها السوريمي. هنا كما كيبان لكم الاصابع ديال السوريمي كنحلهم وكنحيد ديك الجهه اللي برتقال، اللون ديالها برتقالي، والجهه البيضاء كنجمعها مع الاخرى. من بعد ما كنكمل كنقطعهم رقيق شرائح، او لا يمكن لكم تستعملوا الفرشيط. انا قطعتهم هكا بسكين. نحتاج كذلك بصله خضاريه، انا استعملت هنا جوج صغار كيبقى على حسب الحجم ديال البصله،
وكذلك استعملت انا تقريبا ربع ديال البصله حمراء. كيبان لكم النص ولكن راه ما استعملتوش كامل، تقريبا استعملت الربع ديالو. وكذلك واحد الطريف ديال الخيار وفلفله حاره، كيبقى كذلك الحار اختياري، اللي ما بغاش يستعملو ما يستعملوش. فهاد البصله ولا الخيار كيعطيو واحد القرمشه كتجي لذيذه، وكما بان لكم حشوه سهله وسريعه التحضير. فلفله حاره هي قطعتها رقيقه. ضفت كذلك المايونيز تقريبا واحد المعلقه ونص كبار، حتى كيبان لكم الخليط متماسك. وبالنسبه للحشوه الثانيه فهنا عندي الدجاج، صدر ديال الدجاج اللي طيب بالبيستو. يمكن لكم طيبوه غير تسلقوه مع شويه الاعشاب المنسمه اولا تختاروا اي دجاج عندكم. كذلك قطعته طراف رقيق وزدت عليه المايونيز، زدت عليه معلقه ديال البيستو. هنا بالنسبه للعمره ديال الدجاج فكما كيبان لكم درت الطرف ديال الخس لداخل ديال البطبوطه وكنعمر بالعماره ديال الدجاج. بالنسبه للعماره الثانيه فانا نستعمل الفرشيط، كنهز فيها القياس اللي غيعمر ليا. وكنستعمل كذلك الخص، هنا عندي مقطعه رقيق شرائح رقاق. وبالنسبه للسوريمي فانا شديت هذيك الجهه البرتقاليه اللي قطعت ولفيتها كما كيبان لكم هنا في الاخر ديال. كنعتذر على الكاميرا ما كانتش شاده مزيان. وكنقطعها طريفات وكنعمر بها، نحطها من الفوق ديال العماره. هنا كتبان كيفاش لفيتها. كنقطعها وكنعاود نحطها فوق من الخس. صراحه كيجي هذا اللون البرتقالي مع اللون الاسود مع الخضر، فعطات واحد الجماليه في الالوان واحد التناسق كبير. وكذلك جاو رائعين في المذاق. كنتمنى تعجبكم الفكره وتجربوهم، لان فعلا يستحقوا تجربه. كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل البطبوط اللي عندي كامل. وهذه هي النتيجه اللي تحصلت عليها. بصراحه كيجيو رائعين لا في المنظر ولا في المذاق. كنتمنى الفكره تعجبكم وتجربوها. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنسونيش بلايك وبتعليق. وكذلك ما تنسوش تفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم اي فيديو جديد حطيته في القناه. كانت معكم الشيف ملكه من قناه ملكه مهام. الى اللقاء في فيديو جديد ووصفه جديده. دمتم في امان الله.